عليكم اخوات ديالي، مرحبا بكم معايا في هذا النهار، نهار جديد مع فيديو جديد. كما كتشوفوا معايا الاخوات ديالي، اليوم جيت غادي ندير معكم واحد الفيديو ديال القطبان ديال الغنمي مشرملين، وغادي نشويهم ان شاء الله على الفاخر. وغادي نديرو قطبان ديال الصدر ديال الدجاج. كاين اللي ما كياكلش هذا القرده ديال اللحم الغنمي. فهنايا عندي اللحم الغنم على حسب عدد الافراد العائله. هنايا كنقطعوه بحال هكا طريفات، كنخليو حتى هاد الشحيمه اللي كتكون فيه، كتجيبو بنين. هاد المرصويات هادو من الفخذ ديال الغنم. وكنتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم اخواتي. فبغيت ندير هاد الاكل هذا على الغداء، وقلت علاش لا، غادي نشارك معكم الوصفة ديالي او اليوم ديالي كيفاش داز مع وجبة الغداء. فهنايا اخواتي عندي البصل، عندي واحد جوج ديال البصلات، وعندي هنايا الكزبره اللي ضروري منها، هي اللي كتعطينا واحد الطعم وواحد اللذة لهذا الشواء هذا فاش كنديروه. بحال هكا البنات غادي نشلض هاد البصله. ماشي ضروري انني نشلضها رقيقه او غليظة او كما كانت عشوائيا، المهم هي البصل كيحيد لنا داك الجهد ديال الغنمي وكيعطينا واحد البنه. هاد القطبان هادو كتجي رائعه. نقطعو، الا كانت بصله كبيرة ديروا بصله كبيره، انا عندي هاد البصلات صغارين فغادي ندير هنايا جوج. فهاد التتبيله اللي كندير لهم البنات راه كتجي زوينه، كتجي رائعة بالنسبة للحم الغنم ولا لحم البقر، كلهم بحال بحال. فهاد التتبيله انا اللي كندير، نتوما غادي تشوفوا معايا البنات. وكيجيو غير هما خصنا نديروهم شوية بكري، واحد 2 ساعات او على الاقل بحال هكا، ولا حتى 3 ساعات اللي عنده الوقت يخليهم، او ديروهم بالليل وتخليهم يرقدوا باش اللحم كيشرب لينا هذاك ليقامه مزيان وكتجينا زوينه. بحال هكا الربيع غادي نقطعوه غير عشوائي. بحال هكا البنات، وغادي نديرو دابا التتبيله ديالنا. هذا غادي نخليه لي شكلية، غادي نخليه التتبيله ديال لحم الدجاج. هنايا البنات غادي نديرو التوابل ديالنا. كنبدا هنايا غادي ندير شوية ديال الزيت، زيت المائده، فضروري باش ما كيتحرقوا ليناش القطبان ديالنا ويجيونا محروقين. وهنا غادي ندير الملح الكافي اللي غادي نحس به غيملح ليا هاد الحيمات. هاد الملح البنات عندنا حنايا هنايا كاع ما كيملحش كاع، كديري وتلقاي الماكلة مسوسه، سبحان الله العظيم. اما الملح ديال البلاد كنديرو غير شوية كيملح الاكل. هنا غادي ندير واحد نصف ملعقة صغيرة من الفلفل الاسود اللي هو الابزار، وغادي ندير واحد نصف ملعقة صغيرة من الكمون او le cumin، وغادي ندير ملعقة كبيرة من البابريكا او التحميره بحال هكا نديرها عامره. هادو هما التوابل البنات اللي كندير انا في القطبان، لا غير، ما كنضيفش شي اضافه اخرى، كنديرش داك السكينجبير الخرقوم وداكشي لا. القطبان او الشواء فهذا هي التتبيله اللي كتجي فيهم. وهنايا غادي ندير واحد الملعقه من الخل او الحامض اللي عندكم استعملوه. انا بنات ولا ما بقاليش الخل، ما بقاش هنا الخل، غادي ندير شوية ديال الحامض. نشوف هنا البنات غادي ندير واحد الملعقه كبيرة من الخل او ال vinaigre بحال هكا. ما نكثروش اللحم، كنديرو معاه الخل، والدجاج كنديرو معاه الحامض كما كنعرفوا. فهنايا دابا هاد التتبيله البنات غادي نخلط هاد اللحم هذا ونخليه يرقد مزيان في الترقيده. كما قلنا واحد 2 او 3 ديال الساعات باش يتشرب لينا داك العطريه ويتشرب لينا داك يتريبوزا لنا اللحم ديالنا. ما نديروش نشويو في نفس الوقيته، وما كيجيناش مزيان وما كيكونش مرتاح، لان ديك البصله خاصها تطلق لينا داك الجهد ديالها. بحال هكا دابا نغطيوه ونخليوه يرتاح معنا مزيان. هنا البنات غادي نغطيه وغادي ندوزو باش غادي نصاوبو القطبان ديال الدجاج بصدر الدجاج. هنا في هاد الاثناء غادي نخلي ال bol ديالي هنايا يرتاح ليا مزيان، وغادي ندوز معكم باش غادي نصاوبو، غادي نقادو القطيبات ديال الدجاج حتى هما نفس الطريقة البنات، وكيجيو رائعين، كيجيو فتيين. فانا البنات غادي نبداو ان شاء الله نقطعوا الدجاج، صدر الدجاج كما كتشوفوا معايا البنات. اليوم خرجت عندنا الشميشه، نهار تخرج عندنا الشميشه حنايا في هاد بلجيكا كيكون عندنا العيد. هايلة تبارك الله، دائما الشتاء ودائما البرد ودائما. هنا كنحاولوا اننا نقطعوا الدجاج على حسب القطيبات هكا. الشتاء والبرد. الحمد لله، كل بلاد وشنو عطاها الله سبحان الله العظيم. الناس كيبغيو الشتاء، حنا سبحان الله صافي الشتاء كنقولوا من الصبح تخرج لينا شميشه، لان الشتاء دائما دائما كتجيب الاكتئاب. فالحمد لله والشكر لله، ربي قادر على كل شيء، كيعطي الشتاء لمن بغا، يعطي الثلج لمن بغا، سبحان الله العظيم. فاحنا خاصنا نكونوا من الحامدين الشاكرين على اي حال. ها نتوما البنات، وكنشكر الناس الجداد اللي انضموا للقناة ديالي، كنقول لهم مرحبا والف مرحبا. ان شاء الله تكون المصداقية، الصدق والمصداقيه. فمرحبا بكم الاخوات ديالي، شرفتوني في القناة ديالي المتواضعة، وقبلوا عليا على هادشي اللي كنوجد معكم، هاد الوصفات متنوعة، وصفات اللي كتكون تقليدية بلديه، وصفات اللي كتكون عادية. الحمد لله انسان عايش، دائما خاصنا ننوعو، دائما خاصنا نقلبوا على الاكل اللي كيكون صحي، نقلبوا ماشي دائما غنديروا شي حاجات لي عراضات او بحال هكا. فالحمد لله داكشي اللي كنطيبوه للوليدات ديالنا كنحاولوا اننا نتقاسموا اليوميات ديالنا مع الناس. فبعض المرات البنات كتحيروا اش توجدوا للغداء، اش توجدوا للعشاء، فكل عنده خيره في دارو كما كنقولوا دائما. المهم هي المشاركة. بحال هكا ملي كيتقاسموا معنا الناس الوصفات كنشوفوا كاين اللي ما كيكونش كيدير بحال هاد الطريقة، كاين اللي كنستافدوا مع بعضياتنا. الحمد لله. فكما كنعرفوا الطبخ المغربي فيه العديد والعديد من الوصفات والوجبات، فدائما كنبغيو نقلبوا على شي حاجة باش اننا ننوعوا، ما نبقاوش منحصرين في واحد الاكل هكا البنات. ودابا ان شاء الله غادي نديرو العطريه ديالنا ونديرو هنايا البصل. حتى هنا غنديرو واحد جوج ديال البصلات. هذا موس كبير. وهاد البصله البنات اللي كتشط لينا على القطبان كما كنا كنديرو مع والدينا، الله يخليهم لينا، اللي عنده والديه الله يخليهم ليه، واللي ما عندوش الله يرحمهم ويوسع عليهم ضيقه القبور في سيدنا رمضان. هاد البصله اللي كتشيط كيشدوها ويديروها في مقيله وكيشحروها وكيحطوها مع القطيبات، كتجي رائعة بديك التتبيله، وديك البصله كتكون دبالت كتجينا رائعة. بحال والو البنات، هادشي اللي شاط. غادي ندير معكم ديك الطريقة ديال البصل كيفاش كيجينا، غتزيدوا عليه شوية ديال صلصه الطماطم فراه كيجي رائع، ما نضيعوش، كيجي زوين. فكما كتعرفوا المشويات دائما خاص شي حاجة ترافقهم. هنا اخواتي نفس التتبيله، هنا غادي نديرو الملح الكافي اللي غيملح لينا. انا عندي هنا صدر ديال الدجاج واحد، وغادي نديرو الزيت بطبيعة الحال باش ما كيتحرقوا ليناش القطيبنات ديالنا. وهنا غادي ندير القليل من الحامض، غندير هنا شوية ديال الحامض. كما كنعرفوا الدجاج كيجي مع الحامض باش كيجينا داك الصدر فتي، كيجينا رطب. وغادي نديرو دابا التوابل. البنات غادي نديرو شوية ديال الفلفل الاسود قليل، واحد نصف ملعقة صغيرة ولا نصف معلقه، والكمون نصف معلقه، والبابريكا معلقه كبيرة، ما عمراش بزاف، معلقه بحال هكا ما عمراش. هذه البنات هي التتبيله ديالنا الاخرى، نتوما شوفوا معايا. وغادي نخليو هاد الدجاج ديالنا، هاد اللحوم هادو اللي صوبت معاكم هكا، نخليوهم باش يرقدوا لينا، تشربوا لينا هاد العناصر هادو ديال الترقيده. مرة بحال هكا نحركوهم. واللي شهيتها تسمح لي البنات. وهنا البنات غادي نتلاقاو ان شاء الله باش غادي نشوفوا اشنو غادي نرافقوا هاد اللحوم ديالنا او المشويات. غنشوف واش غندير معاهم شي حاجة ولا غادي نخلي هذاك البصل وغادي نزيد عليه الطماطم وغادي نصاوب به ديك الشرموله اللي قلت لكم. ضروري غادي نصاوبوا شي شلاضه ولا عصير، فضروري من هاد الاشياء هادي باش نرافقوا بها الشواء ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله. هنا الاخوات ديالي من بعد ما كيتخمر لينا مزيان هذوك القطيبات، وكاين نديرهم بحال هكا في هاد العويدات هادو ديال الشوا. هادو هنا اللي درنا بالغنمي، وهادو اللي درنا هنايا بالدجاج، اللي درنا هنايا بالدجاج. فكنصاوبهم بحال هكا في هاد القطبان، وان شاء الله غادي نبداو باش غادي نقادوهم، نمشي نشعل المجمر والفاخر. وهنا البنات هذيك البصله اللي صوبت معكم فها هي، غادي نديرها حتى هي تقلى. كما كتشوفوا كتجي هكا، راه كتجي رائعة الا درتو بها هاد الشليضه. بغيتو تزيدوا عليها صلصه الطماطم، بغيتو تخليوها تقلى غير بحال هكا وترافقوها مع الشوا بحال هكا في الطبيصلات، راه كتجي زوينه. وكنتمنى ان شاء الله هادشي اللي درت معكم اليوم ينال الاعجاب ديالكم. وهاد الترقيده البنات راه كتجي رائعة كما كتشوفوا معايا هنايا. اللحم شتي راه كيكون فيه داك الربيع وهاز هز واحد شوية من داك البصل، فكتجي هاد الترقيده هادي كتجي زوينه. وكنتمنى انكم تجربوها. اللي كيدير بحالي راه كيدير، اللي ما كيديرش هاد الترقيده هادي يديرها اللحم، فراه كتجي زوينة احسن من سكينجبير وداكشي الالوان الخرقوم، غير التحميره والكمون وشوية الفلفل الاسود راه كتجي بهم زوينه. فدابا ان شاء الله غادي نمشي باش نشعل الفاخر وغادي نبدا باش نطيب هاد البصيله ديالي هي الاولى، وعاد ان شاء الله نرجعوا باش نطيبوا القطيبات وانتم معايا البنات. شوفوا البنات، هانتوما العافية ديالنا تزندت، وغنديروا دابا المقيله ديالنا ان شاء الله باش طيب. على ما يشعل لينا الفاخر كامل مزيان. هادي ان شاء الله غادي نديروا القطيبات ديالنا شويهم بحال هكا، دائما كنخليو شوية د الحفيره هكا في الوسط، ونكحزوا الفخرات بحال هكا اللي ما شاعلينش كنديروهم يشعلوا. باش كيشعل لينا الفاخر كامل. وكلشي على الرابوز البنات. الرابوز عطاتو ليا عزيزتي الله يخليها ليا، قديم وبقى جبتو، ولكن راه الفراق تبارك الله كينفع. نديرو التقاليد واخا كاينين في بلاد الغربة. شكون اللي كيعجبوش هاد الاجواء البنات؟ اللي كيعجبو هاد الاجواء يكتبها لينا في ال commentaire، يقول لينا واش كيعجبو هاد الاجواء ديال المجمر والطويجنات على المجمر والشيوات على المجمر. اللي كيعجبو هاد الاجواء يقولها لينا البنات. هانتوما البنات هنا غادي نديرو هاد البصيله دابا ان شاء الله باش طيب لينا كما شفتوا هنا معايا. اللي بغا يديرها في طويجين يديرها، اللي بغا يديرها غير بحال هكا في مقيله. انا درتها انا في المقيله تطيب، وغادي نحطها في الطبيصلات. والحاجة ديال الدخان كتجي بنينه وغزاله، وحنا غير مساكن والله يخلينا مع المساكن. هانتوما يا البنات مكاينش بحال الطبيعة والاصل. فقط اليوم نشارك معكم هاد الجليسه، هاد الجليسه البلدية الاصيليه. اليوم البنات عندنا شوية الجو مشمش زوين، هذاك الشيء علاش خرجت للبالكون. اما فاش كيكون البرد راه ما تقدروش تخرجوا للبرد. طيب لينا دابا هاد الشرموله هادي ديال البصله كتجي بنينه. كاين اللي كياكلها هكا خضرة البنات، انا كنشحرها شوية. بغيتو ديروا لها مطيشه، بغيتو تخليوها غير بحال هكا كترافقوها مع قطيبات، واخا تحرق لينا المقله ولكن اللذة كاينه هنايا. هذه هي اللذة والبنه. وهانتوما الرابوزه البنات شعلينا العافية، وها الشرموله ديالنا كطيب. وكنتمنى هذا الفيديو يوصل لينا 1000 مشاهده. والو البنات، المشاهدات ناقصين. كما كنشوف الناس كاع ملوا من هذا اليوتيوب بغاو يخرجوا منه. ايوا حنا عاد بدينا. الله، هانتوما البنات الشرموله ديالنا قربت توجد. فهنا انا البنات غادي نزيد ليها صلصه الطماطم، غنزيد لها شويه، غادي نضيف لها غير هذه ديال الكرتونه، وغادي نضيف ليها شوية ديال الهريسه تطيب. تنديها الكوزينه، غادي نضيف ليها شوية ديال الهريسه كما كتشوفوا معايا نتوما. ما كاينش بحال الماكلة ديال العواد ديال الفاخر، ومرة مرة ما نفساوش راسنا. غير جربوا هاد البصيله البنات، اللي بغى يدير عليها غير البيض يفقس فوق منها البيض كتجي زوينة. وانا هنا غادي نضيفها كمقبله غذائية مع الشواء. ان شاء الله نديرو شي شليضه اخرى كما كتشوفوا معايا. هكا راه كتجي زوينة، ونديروا لها شوية د الهريسه باش تجينا حارة. ايوا نقدموها مع الشوا ديالنا ان شاء الله. هنا راني ما بغيتش نزيد العافية، نزيد نصوت على العافية باش تجهد ليا، باش طيب ليا هاد البصله تعسل ليا على خاطرها. كما كتشوفوا معنا انا راه طلقت الزويته ديالها، يعني راه تشحرت مزيان. فغير تنشف ليا هاد الصلصه الطماطم، غادي نضيف ليها شوية د الهريسه وها مقبله غذائية عندنا. علاش غادي نضيعوا ديك البصله ونلوحوها؟ ما نلوحوهاش. كما كتشوفوا هنا العافية راه شاعله البنات، دابا العافية شاعله. الصداع البلاد ديال الجرادي هنايا، النصارى كيقطعوا داك ال gazon، هاد الماكن ديال ال gazon دايرين الصداع. هانتوما هنا شتي ملي جهدنا شوية راه كطيب دغيا. على المقيله ديالنا ها هي واجدة دابا ان شاء الله. انا البنات دابا غادي نطيبو ان شاء الله هاد القطيبنات ديالنا. بدينا هنايا بديال اللحم، عاد غادي ندير ديال الدجاج. انا الفخر راه زناد وشعل مزيان، وما غنجهدوش عليهم الفاخر، غادي نخليوه يطيب غير على مهل. كما كتشوفوا معايا البنات. انا ما نجهدو لهمش العافية باش ما يتحرقلناش داك القطبان وما يطيبوش. فالقطيبات كيبغيو العافية تكون غير بالمهل، ما تكونش مجهده. ايوا اليوم درنا ال pique-nique، درنا الرحلة، درناها في البالكون. هاكا تشوفوا معايا مع هاد القطيبات ديال العواد. الا شعلنا العافية بزاف دغيا كيتحرقوا، هذيك الزويته فاش كنديروها راه كتخلي لينا اللحيمه ديالنا كطيب مزيان وما كتحرقش، وكيجيو قطيبات اللي كيجيو زوينين ولذاذين. غندير في الجهة الاخرى هادو ديال الدجاج باش يشدوا شوية السخونيه. بارد عندنا البنات، واخا خارجه الشمس البرد. ها هي راني لابسه الكبوط، راني لابسه ال manteau خارجه بيه، نتوما لابسه كبوط في البالكون لان كاين البرد، ولكن ضروري من حويجات هكا بلديين، ضروري ما نستغناوش عليهم، واخا كاينين في اوروبا. اللي عنده الجريدات راه كيقاد هادشي في الجريده. ما عندناش الجريدة هاد الساعه، نتمنى من الله تكون عندنا شي دويره فيها الجريدة باش نبقاو نديرو هاد الشيء ديال الاكلات البلدية الطبيعيه، ولكن ضروري ما نستغناوش على هادشي البنات. انا واخا عندي غير البالكو، هادشي تقليدي ما نستغناش عليه، ضروري نديرو واخا تكون عندنا غير شبر، نكونوا ساكنين غير في المترو، ضروري من هادشي البنات. هنا العافيه، وسمحوا لي الا شهيت شي وحده فيكم، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي ديال هاد القطيبات كيفاش كيجيو. خصنا مرة مرة نطفيو ديك العافيه، نصوتو عليها بالرابوز باش نطفيوها، نخليوهاش تشعل باش يطيبوا لنا القطيبات على خاطرهم. ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي ديال القطيبات ديالنا كيفاش جاونا. هنا الاخوات ديالي كينتهي الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا اللي وجدت معكم ديال الشوا او القطيبات، القطبان ديال الشوا نتاع لحم الغنم، وهنايا ديال الدجاج. وهذه هي الشرموله البنات اللي وجدت معكم. هانتوما كيفاش كتجي، راها كتجي رائعة كمقبله غذائية، هكا كنقدموها مع الشواء. فكنتمنى من الفيديو ديال اليوم انه ينال الاعجاب ديالكم وتشجعونا في هذه القناة البنات ب les likes و partage، وشكرا لكم، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في المسيرة ديالكم. وقبلوا علينا بهذا الشيء اللي وجد، كل واحد خيره في دارو، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وكنشكركم البنات على التتبع ديالكم، وكنتمنى انكم تستمتعوا معايا في هذا الفيديو هذا، في هذا الفيديو. وهذا هو طبق اليوم، وشكرا لكم، نتلاقاو في فيديو اخر.